هذا المجلس إن شاء الله يحضره صاحب الزمان وما يحضر إلا بالضجة. بويا يا بويا لا تخليني شوفتك بويا تعودت، وأنا أحطكم بقلبي يلا. شوفتك بويا ترضى يا بويا يستمر يتمي فاقدة جدي وفاقدة أمي، ترضى الضيع وما أحد يمي، تترك الحارة والدمع يهمي، تترك الحارة تترك والدمع يهمي، نرجع البيت تكفى داريني، ارجع لبيتك يا ابوي تكفى داريني، شوفتك بويا يلا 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 عيوني يلا حبيبي انت، شوفتك بويا تعودت. والله لو أوقف من الآن مو عيب علي أوقف، احترام لزينب وعفافها، بس هالدقيقة أوقف على هذا البيت إذا تسمحوا لي، وكلكم أهل فكر أشوف شو يسوي بيكم هذا البيت من الشعر على عفاف زينب. والله قرأت هذا البيت في صحن الحسين، استريحوا إخواني بس أنا أوقف عافية عليكم، في صحن الحسين قلت لهم ماكو أقسى من هذا البيت من العزاء على زينب، اسمعوه بقلوبكم عفاف زينب في هذا البيت. كنت ذا أنوي زيارة الزغراء، انت تاخذني وتمسح العبرة، متى يطلعوها متى يطلعوها بالليل ها. كنت ذا أنوي زيارة الزغراء، أبويا ياخذني ويمسح العار، الله الله ظلي وطول يا أبوي انت بيت سترة، خايف عليا حتى من نظرة، خايف ومن بعد فاقده منه يأويني، من بعد فاقده منه يأويني، شوفتك بويا جاوبني تعودت، جاوبوني أخواتي جاوبوني، شوفتك بويا. هذا البيت ما أقراه إلا يوم عاشر، لكن الليلة راح أقراه وأقول لزينب ما أنت وحيدة، اسمعي بكاء المؤمنين والمؤمنات، إذا أنت القارئة زينب معك واحد قارئ يقرأ مثلك، اقرأي زينب لسان حالك أنت تقرأين مو أنا، أنت تقرأين. شو تريدين تقولي زينب؟ كان يسموني أم الخدور زينب، كان يسموني أم الخدور زينب. أريد أسكت نص دقيقة بعد هذا البيت. ترضى بالمجلس أنضرب وأنسى وزينب يا ليتني مستمع ولا قارئ.
أريد أبكي على زينب لكن ما أقدر أقرأ وأنا أبكي، أريدكم أنتم تبكون عني. إذا تحبوا زينب وكلكم تحبوها والله وتألم قلوبكم زينب، إذا تحبوا زينب وجهوا قلوبكم إلى الشام وقولوا وياها، قولوا وياها. كان يسموني أم الخدور زينب، ترضى بالمجلس أنضرب وانسى، وعجفة مهزولة يا أبوي ترضى أتركب، كلها اللي يروحوا واني أتعذب، كلها اللي يروحوا كلها اللي يروحوا ولا حد يجيني، كلها اللي يلا أخواتي بأشوف أهل لاجام المؤمنات شو يسوون، لأن زينب أنا مستشعر وجودها، مستشعر وجود زينب. بعد الشام ما عاد أحد. شوفون المجلس اللي بيه ناس. إيش صار عليك يا زينب؟ أشوف تساعدوها يا لا؟ بقيت محيرة واصفر باليدين، عافية عليكم. لا عباس